السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله عندنا ليكسيك الوحدة الثانية الأسبوعان الثامن والتاسع صفحتان 42 43. العنوان ديال الدرس Initiation à l'utilisation du dictionnaire. Initiation يعني أوليات في استعمال القاموس أو المعجم. هذا الجزء الثاني. J'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. Observe cet extrait du dictionnaire. لاحظ هذا المقتطف من القاموس أو من المعجم. يعني أن هذا الجزء هذا مأخوذ أو مقتطف من شي قاموس معين. إذن شنو كنلاحظوا فيه؟ كنلاحظ واحد الكلمات مشروحين. إذن عندي مونيمون يعني معلمة. هي نون ماسكولين، هاد ام كتعني نون ماسكولين، والشرح ديالها غروند كونستركسيون تري بيل يعني بناية كبيرة أو بناء كبير. تري بيل جميلة جدا، تري أنسيان وقديمة جدا. هنا يعطينا مثال. هاد الجملة هذه هي مثال. Le palais royal est le plus grand monument de la ville. يعني القصر الملكي هو المعلمة الكبيرة في المدينة. Le palais royal القصر الملكي est le plus grand يعني هو le plus grand monument يعني المعلمة الأكبر de la ville في المدينة. عندي عاوتاني واحد الكلمه اخرى مشروحه سو موكي. اذا هاد في هذه كتعني لي بانه ان فيرب. هذا سي ان فيرب يعني فعل. المعنى ديالو غير دو كيلكان يعني كنضحكوا على شي واحد pour le rendre ridicule يعني باش كنردوه يعني واحد الاضحوكه ولا كنردوه مضحك. هنايا هذا مثال جمله هي مثال. عندنا il ne faut pas se moquer يعني لا يجب أن نتهكم. il ne faut pas se moquer d'un camarade qui se trompe يعني ما خصناش نتهكموا على شي صديق اللي كيخطئ. وهذه فعلا راها حقيقه يعني ما خصناش نضحكوا على شي واحد اللي كيخطئ لاننا كلنا كنخطئوا. عندي موكور هذا سي ان ادجيكتيف يعني هاد اد جي كتعني لي ادجيكتيف يعني نعت. كي مونطر يعني الشرح ديالو كي مونطر دو لا موكري يعني اللي كيبين التهكم. هذا مثال ان سورير موكور يعني ابتسامه ساخره. ان سورير موكور يعني ابتسامه ساخره. اذا هذا هو المقتطف من المعجم. نشوفوا دابا الاسئله. Je manipule et je réfléchis. La première question en t'appuyant sur cet extrait يعني معتمدا على هذا المقتطف يعني بالاعتماد على هذا المقتطف donne la définition du mot dictionnaire يعني قال لك عطي التعريف ديال كلمة ديكسيونير. تعريف ديال كلمة ديكسيونير من خلال هذا المقتطف هذا كنلاحظ بان الديكسيونير يعني القاموس هو يعني واحد الوثيقة التي تتضمن يعني كلمات مشروحة. هذا هو التعريف ديال الديكسيونير. اذا الا بغينا نديرو التعريف ديال ديكسيونير غادي نكتبو هنايا ديكسيونير. اذا اول حاجه هو نون ماسكولين سي ان نون ماسكولين. انا كنقولوا ان ديكسيونير سي ان نون ماسكولين. وبالنسبه للتعريف ديالو غادي نقولوا سي ان مو سي ان دوكيومون باردون سي ان دوكيومون يعني هو وثيقه. سي ان دوكيومون كي دون اللي كيعطينا كي دون l'explication اللي كيعطي الشرح. كي دون l'explication des mots اللي كيعطي الشرح ديال الكلمات. اذا هذا هو التعريف ديال ديكسيونير. اذا هو c'est un document qui donne l'explication des mots اللي كيعطي الشرح ديال الكلمات. ندوزو la deuxième question. Quelle définition donne-t-on du mot monument؟ شنو هو التعريف اللي تعطى الكلمة مونيمون يعني من خلال المقتطف اللي عندنا. من خلال المقتطف شنو عندي؟
عندي مونيمون يعني هذا ان نون ماسكولين يعني هو اسم مذكر. التعريف ديالو grande construction très belle et très ancienne. هذا هو التعريف يعني بناء كبير أو بناية كبيرة très belle جميلة جدا et très ancienne. هذا التعريف. هذا المثال le palais royal est le plus grand monument de la ville. هذا المثال يعني التعريف حد هنايا حد très ancienne. هذا هو الجملة اللي غادي نكتب. هذا هو التعريف ديالو. إذا quel mot quelle définition d'entend du mot monument. إذا غادي نكتبو c'est une grande construction. هذا هو التعريف. grande construction يعني بناية كبيرة أو منشأة كبيرة. très très belle جميلة جدا. et très ancienne وقديمة جدا. يعني هذا مونيمون كتعني لي معلمة. et très ancienne. La troisième question relève la phrase يستخرج la phrase exemple الجملة المثال pour le mot monument. يستخرج الجملة اللي تعطات كمثال لكلمة monument. غادي نمشيو دائما المقتطف الاكسترا اللي عندنا نشوفوا الجملة المثال اللي هي هذه le palais royal القصر الملكي est le plus grand monument de la ville. يعني القصر الملكي هو المعلمة الأكبر في المدينة. هذه هي الجملة المثال اللي كنسميوها لا فراز اكزامبل اللي غادي نكتبو. دونك relève la phrase exemple pour le mot monument. غادي نخرجوها هي هذه لو بالي رويال القصر الملكي. لو بالي رويال لا phrase exemple هي الجملة المثال le palais royal est le plus grand يعني المثال كيمكننا اكثر باش نفهموا المعنى ديال الكلمه. يعني المثال كيساعدنا لو بلو غران مونيمون. اذا في الديكسيونير كنلقاو الشرح ومن بعد كنلقاو جمله مثال لو بلو غران مونيمون دو لا فيل. الامثله فهي كتساعد جيدا. Donc le palais royal est le plus grand monument de la ville. هذه هي la phrase exemple. دابا غادي نمشيو la question numéro 4. La question numéro 4 عندنا le mot monument الكلمة monument معلمة est suivi des lettres NM. يعني قالك هنايا في الديكسيونير كنلقاو بان monument كتكون متبوعة بهاد الحروف كنلقاو NM. Cette abréviation يعني هاد الاختصار هذا signifie شنو كيعني non masculin. يعني فاش هاد ان non ام masculin يعني هو هذا اختصار كندير ان ام يعني الاختصار ديال non masculin. Relève d'autres abréviations dans l'extrait. قالك استخرج اختصارات أخرى من هذا المقتطف explique ce qu'elles veulent dire واشرح ماذا تعني. اذا عندي ان ام هي هذه نون ماسكولين. بقات لي هنايا في عندي في هذا يعني واحد ابريفياسيون شنو كتعني لي فيرب. اذا المعنى ديالها فيرب. عندنا عاوتاني ادج يعني ادجكتيف. عندي دي وجي يعني كتعني ادجكتيف. يعني هذا الاختصار هذا فهو كيعني ادجكتيف يعني نعت. فاش نلقى في الديكسيونير ان ام كنعرف بان هذا نون ماسكولين. كنلقى في كنعرف بانه فيرب. هنا فاش كنلقى هاد ادج يعني كنعرفها بانها ادجكتيف. كنلقى عاوتاني ان اف يعني نون فيمينين. ندوزو دابا لا كيسيون نيميرو 5. دون تا ديفينيسيون دو مو مونيمون. قالك عطي التعريف ديالك ديال كلمه مونيمون. هنايا عاطينها هما ديال هي هذه
نقدروا في شي ديكسيونير اخر نلقاو شي تعريف يعني كيعني لنا نفس الشيء، غير هو التعريف كيختلف. باغ اكزومبل في لو روبير دي زيكول التعريف اللي عاطين ديال مونيمون ان غران باتيمون، يعني بنايه كبيره، نفس الشيء. دونك ان غران باتيمون او بيان ان باتيمون، واحد البنايه. هذا هو التعريف اللي عاطين في الديكسيونير لو روبير دي زيكول. ان باتيمون تري بو، يعني واحد البنايه جميله جدا، تري بو. un bâtiment très beau ou très célèbre، أو يعني جميلة جدا أو مشهورة جدا، أو très ou très célèbre. que l'on visite، التي نزورها، que l'on visite. إذن هذه هي la définition du mot monument. ندوزو دابا جو روتيان، نقراو القاعدة ونفهموها. جو روتيان غادي نقراوها ونفهموها مزيان. Dans le dictionnaire في القاموس les mots sont rangés par ordre alphabétique، يعني الكلمات كتكون مرتبة حسب الحروف الأبجدية، يعني كنلقاو الكلمات اللي كتبدا بأ وهما الأولين في الديكسيونير، من بعد منهم بي سي دي او اف جي اش اي جي كا. إذن وحنايا غاديين. لو ديكسيونير دون ليكسبليكاسيون دي مو، القاموس كيعطي الشرح ديال الكلمات. اكزامبل، هذا مثال. بالي، يعني بالي قصر، كيعني لي قصر. لا ديفينيسيون ديالو او لا الشرح ديالو نون ماسكولين، يعني هو فاش كنلقى هاد ان ام يعني انه اسم مذكر، نون ماسكولين اسم مذكر. شنو كيعني هاد بالي؟ ابيتاسيون غروند، يعني مسكن كبير. تري بيل، مسكن كبير وجميل جدا. هذا المثال. لي شيف ديتا، الرؤساء ديال الدول، لي روا الملوك، لي برانس الامراء، فيف دون دي بالي. اذا المثال كيبدا من هنايا، لي شيف ديتا، لي روا، لي برانس، فيف دون دي بالي. هذا مثال. دون لو ديكسيونير في القاموس لي مو سون سويفي دون او بليزيور لتر، في القاموس الكلمات كتكون متبوعه بحرف او عده حروف. دون يعني حرف واحد، او بليزيور لتر appelé abréviation، كيتسموا اختصارات. elle donne des informations، يعني هادوك لي زابريفياسيون اللي بحال ان ام، هادو هما لي زابريفياسيون كنسميهم ابريفياسيون، يعني اختصار. هاد لي زابريفياسيون elle donne des informations كيعطيوني معلومات sur la nature. لا ناتور يعني الطبيعه ديال الكلمات، بحال دابا فاش كنلقى اما ان فيرب او لا ادجيكتيف او لا نون، يعني فعل او لا نعت او لا اسم، هذيك هي لا ناتور. اي لو جونغ دي مو، لو جونغ يعني النوع ديال الكلمات. النوع شنو كنعنيو بلو جونغ؟ اما فيمينا او بيان ماسكولين. لا ناتور كنعني بها واش نون اسم، واش فيرب، واش ادجيكتيف. اكزامبل، في كتعطيني يعني هي فيرب، هذه هي لابريفياسيون، يعني فاش كنلقى في يعني راه كنقصدوا بها فيرب. ان اف كنقصدوا بها نون فيمينا اسم مؤنث. ادج كنقصدوا بها ادجيكتيف نعت. ان ام كنقصدوا بها نون ماسكولين يعني اسم مذكر. ندوزو دابا للصفحه رقم 43. الصفحه رقم 43 هي تتمه ديال ليكسيك initiation à l'utilisation du dictionnaire. الصفحه رقم 43. je m'entraîne، اتدرب. La question numéro 6 relie chaque abréviation à sa signification. قالك ربط كل اختصار بالمعنى ديالو. اذا عندي ان ام، عندي في، عندي ادج، عندي ان اف. هنا نون فيمينا اسم مؤنث، adjectif نعت، نون ماسكولين اسم مذكر، عندي فيرب. اذا بطبيعه الحال عندي ان ام كتعني لي نون ماسكولين، يعني هذه كتعني لي نون ماسكولين. اذا غادي نربطها معاها نون ماسكولين. في كتعني لي فيرب، فعل. فاش كنشوف ديك في كنعنيو بها فيرب.
هادي ادج كتعني لي adjectif. و ان اف نون فيمينا اسم مؤنث. إذن هذا هو التمرين رقم 6. ندوزو دابا لا كيسيون نيميرو 7. observe ces articles de dictionnaire. يعني لاحظ هاد المقتطف من dictionnaire. entoure la définition et souligne la phrase exemple. قالك دور على التعريف وسطر على la phrase exemple يعني الجملة المثال. إذن عندي abréviation non féminin. هذا سي ان نون فيمينين كنقولوا اون ابريفياسيون. فورم ابريجي يعني واحد الشكل مختصر دان مو ديال الكلمه ريدويت ا كيلكو لتر يعني مختصره في بعض الحروف. اذا هذه هي ابريفياسيون. هنايا المثال كيلومتر اي لابريفياسيون دو كيلومتر. هذه جمله مثال. اذا قال لك اونتور لا ديفينيسيون يعني خصنا ندور على التعريف ديال هذه الكلمه هذه. اذا هذا هو التعريف. هذا هو التعريف. اي سوليني لا فراز اكزامبل غادي نسطرو على الجمله المثال. هي هذه الجمله المثال كيلومتر اي لابريفياسيون دو كيلومتر يعني فاش كنلقى هاد كا ام هذه الاختصار ديال كيلومتر. هنا عاطينك مثال باش تفهم. ارتيزان يعني صانع تقليدي. هذا سي ان نون ماسكولين. الشرح ديالو بيرسون كي ان ميتيي مانويل يعني واحد الشخص اللي عنده شي مهنه يدويه. هذا الشرح. دونك هذه لا ديفينيسيون غادي ندوروا عليها. لي منويزي هذا المثال جمله مثال لي منويزي نجار لي شاربونتيي حتى هما كيعنيو نفس المعنى ديال لي منويزي يعني النجاره. لي كوردوني هما الاسكافيين اللي كيصلحوا الاحذيه وكيصنعوا الاحذيه. سون دي ارتيزون يعني هم صناع تقليديين. هذه الجمله المثال لي منويزي مع هذه الجمله المثال. ديفينيسيون هنا عطينا الشرح ديال ديفينيسيون يعني التعريف ديال تعريف. سي ان نون فيمينا. اكسبليكاسيون دو سونس دان مو. شنو هو ديفينيسيون؟ هي الشرح ديال المعنى ديال الكلمه. يعني عطينا الشرح وشرحينها لنا يعني المعنى ديال الشرح او المعنى ديال التعريف. اكسبليكاسيون دو سونس دان مو يعني المعنى ديال يعني الشرح ديال المعنى ديال الكلمه. المثال لو ديكسيونير دون لا ديفينيسيون دي مو. هذه هي الجمله المثال. عندنا اكستري. هذا سي ان نون ماسكولين. هاد اكستري هذا عنده 3 ديال المعاني يعني فاش كنلقى شي كلمه وكنلقى 1 2 3 يعني ان عنده 3 ديال المعاني لان كلمه تقدر تكون عندها عده معاني حسب السياق ديالها في الجمله. اذا المعنى الاول واحد برودوي تيري دون سبستانس يعني واحد المنتوج اللي كنخرجوه من واحد الماده. اذا هذا التعريف غادي ندوروا عليه. de l'extrait de lavande de jasmine de café يعني هذا المثال غادي نسطروا عليه. يعني المستخرج من الورود المستخرج من القهوه. دونك عندي هنايا المعنى الثاني باساج. هذا المعنى الثاني باساج شوازي دون ان ليفر يعني واحد المقطع مختار من واحد الكتاب. هذا المعنى. المثال je n'ai pas lu ce livre en entier يعني ما قريتش هذا الكتاب كامل. seulement des extraits يعني فقط بعض المقاطع. هذه هي الجمله المثال. اذا كل معنى كنلقاو فيه جمله مثال. نشوفوا المعنى الثالث copie d'une partie d'un document officiel يعني نسخه ديال جزء من وثيقه رسميه. هذا المعنى يعني واحد الجزء من وثيقه رسميه او نسخه من وثيقه رسميه. بحال ان اكستري داكت دو نيسونس يعني نسخه من عقد الازدياد. هذا سي ان اكزامبل. هذا مثال غادي نسطروا عليه. دابا نمشيو لجو ميفالو. جو ميفالو
La question numéro 8, écris devant chaque mot l'abréviation qui convient. اكتب أمام كل كلمة l'abréviation qui convient الاختصار المناسب. إذا عندي هنايا في كتعني لي verb, كتعني لي adjectif, nm كتعني لي nom masculin, nf كتعني لي nom féminin. دونك عندي monument كنقولوا un monument donc c'est un nom masculin. إذا l'abréviation المناسبة هي nm يعني nom masculin. accueillir يعني يقطف. par exemple il accueille des fleurs, هذا c'est un verbe نديرو v. église كنقولوا une église يعني كنيسة donc c'est un nom féminin. une église c'est un nom féminin نديرو nf. grand هذا يعني كبير c'est un adjectif donc غادي نديرو adjectif. Deuxièmement, la question numéro 9. La question numéro 9, cherche les mots suivants dans ton dictionnaire et donne leur définition. قال لك قلب على الكلمات التالية في القاموس ديالك وعطي التعريف ديالهم. إذا بالنسبة لهذه الكلمات أنا عطيت التعريف من الديكسيونير لو روبير دي زيكول. نتوما تقدروا تعتمدوا على شي ديكسيونير اخر يعني قاموس اخر وتعطيو تعاريف اخرى من غير هذه. دونك ايمونس يعني هذا سي ان ادجيكتيف. ايمونس المعنى ديالو تري غران يعني كبير جدا. هنايا عطينا واحد المثال لا شين est un pays immense يعني الصين هي بلد كبير جدا. هنايا عندي بوين هنا ما عندنا والو. hôpital كتعني مستشفى c'est un nom masculin nm. un grand bâtiment هي بناية كبيرة où l'on soigne اللي كنعالجو فيها et où l'on opère les malades واللي كنديرو فيها العمليات المرضى et les blessés والمجروحين. إذن هذا هو التعريف ديال hôpital. ما بقاتناش بلاصه هنا باش نديرو اون فراز اكزامبل. عندي فيزيتي يعني زار. هذا سي ان فيرب. فيزيتي سي ان فيرب. المعنى ديالو فيزيتي ان اندروا يعني نزور مكان. سي الي فوار يعني اننا كنمشيو نشوفو تو سكيليا دون سيت اندروا كنمشيو نشوفو كاع داكشي اللي كاين في هذا المكان هذا يعني تو ريغاردي كنشوفو كلشي اون سي برومونون وحنا كنتنزهو يعني ماشي يعني فاش كنقول فيزيتي يعني كنمشي كنزور شي مكان كنزورو انا كنتنزه وكنستمتع بداك المكان. عندنا برانس هذه هي الكلمه الاخيره سي ان نون ماسكولين يعني اسم مذكر نون ماسكولين. شنو كنعنيو برانس سي لو فيس دان روا هو الابن ديال الملك او دون رين او ديال ملكه. سي لو فيس دان روا يعني الابن ديال الملك او دون رين ديال الملكه. اذا هكذا كنكونوا سالينا الصفحتين ديالنا رقم 42 43. شكرا جزيلا على المتابعه والى حصه مقبله ان شاء الله. الى عجبكم الفيديو واستفدتوا منه ما تنساوش تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم مع الناس اللي كتعرفوا. وشكرا جزيلا على التشجيعات ديالكم وعلى التعليقات ديالكم اللي كتفرحني. مع السلامه.